خويا. ايش ليش ما خويا والله العظيم بالعباس بدك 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 ابو مسلم بعد. يما العظيم يما بدك بدك والله بدك والعباس. يا وش عليك؟ ابويا ابو مسلم. بداية علي. راح اموت والله. لا لا، مش معك. راح اموت والله، راح اموت. لا، لا سيد والله اعطيك انا فوت. وحتى دموعها ما ضيعت. ما يدري ما يدري. لا لا. كفت خويا موتك العباس. يلا. ابو مسلم خويا. خلونا راح اموت. هسه بدك ما بداية، هسه بعد انت رسول عايد، انت مو زلمة زين. بس هدول والله ما اعرف اسود عباس. انت مو زلمة زين. يعني لا تبغون حيل انت ترى. هو بلا غلط. كيف ما زو والله ما كيف ما زو. خويا غيي. اخويا. خويا غيي والله ضيق الطيور كذا. يا الله صل على محمد وآل خويا محمد. بس. وخر عن اللي هو وخر عن محمد بعد عوفه عوفه بعد عوفه عوفه. هي عندها طيور طيور. اعطيك اياها بس والله. يا قلبه بعده. زوج منها طيور. اعطيك ولك وجعتنا بعد قلبه بس. يا قلبه. تعرف بعد كيف اسوي؟ شوف بس خلي لك عصارة هاي. هذا الزلمة السبع. خويا وجعتنا حيل. لا، لا، خويا ما راح اموت خويا. هذا الموبايل. احنا غير طهرنا كلنا يلا. يلا عايش شو ما طهره قضيته ورحت هو حد الموعة ما طاح بس وجهه. هو هيك. لا هو سبعة والله عود انا كبير 11. هو وسلم مرة. والله اقول لك زلمة يقول لا ابوي انا مرة بس كامل. مسح والله لا مسح.